بسم الله الرحمن الرحيم. مرحبا بكم طلاب الجزء الثالث من محاضرة السسبنشن. وصلنا لهذا الدياجرام اللي هو سميناه كيكينج دياجرام showing flocculation of suspension by mean of electrolyte. أريد أستخدم أنا الإلكترولايت كفلوكوليتنج ايجنت. هذا هو السediمنتيشن فوليوم، الكيرف مال السediمنتيشن فوليوم. وقلنا انه كل ما يزيد السediمنتيشن فوليوم معناته شنو؟ هذا فلوكوليتد، اذا هذا السسبنشن يكون جيد لما يكون الكيرف عالي. هذا هو الزيتا بوتنشال. الزيتا بوتنشال الكيرف هنا يبدي من بوزيتيف وبعدين يصير نسوي له equalization neutralization by adding counter ion. اجي اضيف الايون، اضيف الالكترولايت يعدل لي الزيتا بوتنشال، ومن اضيف الاكسس الكترولايت يبدي الزيتا بوتنشال ياخذ الاشاره العكس، يعني يبدي عندي بالبوزيتيف بوتنشال، ومن اضيف اكسس الكترولايت يصير عندي شنو؟ نيجاتيف بوتنشال. احنا قلنا اذا البارتكل اثنيناتهم بوزيتيف يصير تنافر، واذا يصير اثنيناتهم نيجاتيف هم يصير تنافر. اذا بالحالتين ما نريدها. لا هذا الزيتا بوتنشال يفيدني عالي، ولا كلش قليل انه هو يكون شنو؟ يفيدني. خلينا نفترض انه البارتيكل هي تحتوي لي بوزيتيف تشارج والزيتا بوتنشال مالتها كلش عالي. جيت حطيت اني مادة الكترولايت نيجاتيف كونسنتريشن، اجي ازيده بحيث شنو؟ يعادل لي هذه الزيتا بوتنشال at certain level. هذه الزيتا بوتنشال تكون قليلة بهالمكان هذا، الاتراكشن بين البارتيكل راح يزيد عندي هنا شنو؟ النن كيكينج زون اسميها، اللي هي يكون بها السسبنشن ديفلوكيليتد، يكون بها فلوكيليتد معناتها سediمنتيشن فوليوم هنا صاير شنو؟ جدا عالي. هذا شكل السسبنشن هنا. بينما من كانت الزيتا بوتنشال عالية بالبوزيتيف صاير عندي هنا كيكينج لان اكو تنافر بين البارتيكل. هنا تعادلت التشارج على البارتيكل، صار عندي فلوكيليشن، صار نان كيكينج زون. بعدين اجي احط انا الكترولايت اكسس الكترولايت، بحيث شنو؟ صارت الزيتا بوتنشال قامت تاخذ النيجاتيف. من صارت النيجاتيف بارتيكل تحولت الى نيجاتيف، كل البارتيكل تحولت الى نيجاتيف، معناتها شنو صار عندي ايضا هنا ريبالشن بينات بارتيكل وبارتيكل، رجعت للكيكينج، ورد نزل عندي شنو؟ السediمنتيشن فوليوم. هنا هي النقطة اللي أنا أحتاجها، أكو بالانس بالزيتا بوتنشال والكونسنتريشن واضح ومحدد من الإلكترولايت أنا أحتاجه كشنو؟ كفلوكوليتنج ايجنت، لا أقل ولا أكثر. سسبنشن عادة شنو يحتوي لي؟ شنو هي المواد اللي أنا أحتاجها بالبريبريشن أوف سسبنشن؟ وأنا قلت لكم إنه السسبنشن اتس نوت ايزي دراج، مو تابلت، مو سوليوشن اجي اذوبه، ولا هي فقط الموضوع انه هو سيرب وبلتبل وطعمه طيب ولونه مناسب وشي. لا، السسبنشن اتس ديفيكولت دوزج فورم، يحتوي لي هواية مواد. السبب هاي الفيزيكال ستابيليتي اتس نوت ايزي تو مينتين، اتس نوت ايزي to establish in the beginning. من ضمن مكونات طبعا عدة راح تكون هنا، كون هذا السسبنشن فيزيكالي انستابل، فأنا لازم أحتاج stabilizing agent، أحتاج مواد اللي هي توفر لي هذا السيستم. شنو هو المتطلبات مالته؟ فأول شيء active pharmaceutical ingredient، الأكتيف دراج اللي أنا أحتاجه أكيد هذا لازم يكون موجود. شنو what else؟ wetting agent اللي هم they are added to disperse solid in continuous liquid phase. wetting agent حتى أقلل شنو؟ أقلل السيرفس تنشن. هاي البارتيكل الباودر إذا أخليه أنا بالليكويد واتس نوت ويتد، ماكو فد الليكويد مو بتماس وياه، هنا راح تصير عندي مشكلة باليونيفورميتي والديسبيرشن مالته، هل هو حينتشر بالليكويد بصورة صحيحة أو لا. فأنا أحتاج أساسا ويتنينج ايجنت حتى هذا الباودر إنه يكون
مبتل بالسولفنت أو wetted by solvent. floculating agent مثل ما قلنا أنواع يحتاج هاي floculating agent واللي هي أنواع thickeners وviscosity enhancer والdensity modifier اللي احنا عادة نسميها suspending agent لأن أنا أضبط الريولوجي والبروبابيلتي مال هذا البرودكت واللي هم عادة يكونون شنو هم هذولا يكونون بوليمرز حتى أسويهم شنو أضبط بهم الفيسكوسيتي لا فيسكس كلش هواية ولا هو الفيسكوسيتي مالته تكون قليلة وعادة هنا المفروض يكون عندي شنو سيدوبلاستيك ريولوجي بيهيفير مالته يكون سيدوبلاستيك ويكون فلو تكسوتروبي احنا شرحناها سابقا وراح ارجع شوية اعيد لكم اياها شنو معناتها انه التكسوتروبي. buffering agent to adjust the pH اللي هم used to stabilize the suspension at desired pH range especially ويا الاوكيولار سسبنشن اللي انا احتاج القطرات مالت العين للبارنترال هذا كله احتاج بيها انه اسوي adjustment للبي اتش mainly. osmotic agent اللي هو mainly for parenteral suspension اللي هو injection اللي انا احتاج انطيه intramuscular subcutaneous or ocular اللي انا اخليها intended to be used for eyes انا هنا احتاج osmotic agent. also colorant flavoring and sweetening agent حتى يكون more palatable على مود يكون elegant شكل منظر مالته الريحة مالته النكهة مالته يتقبل المريض. preservative sometimes انه انا يحتاج to prevent microorganism growth and for external liquid vehicle السولفنت اللي انا يحتاجه اللي هو عادة يكون water in most of suspension however maybe I need solvent system ممكن يكون عندي وياه جليسرين ممكن يكون عندي ايثانول هذا السولفنت سيستم ايضا لازم يكون موجود. so in total هذول basically مبدئيا 9 مواد لازم يكونوا موجودات بالسسبنشن. so just imagine انه اني اشوف هذا البالانس ويا كل وحده وتاثيرها الفيزيكال اتريبيوت اللي ممكن نضيفها للسسبنشن ولازم اني اضبط بيناتهم هذني البالانس بحيث اطلع البالاتابل سسبنشن. البريزرفاتيف اللي انا احتاجها هنا تو بريفنت طبعا هاخذ عليهن هذني كمثال. البريزرفاتيف اللي انا احتاجها تو بريفنت مايكرو اورجانيزم جروث مثلا عندي كحول ممكن انه انا احتاجه 5 to 10% هوفر هنا الكحول مو فقط بريزرفاتيف راح يشتغل ممكن يشتغل ك solvent بالsolvent system جزء من الsolvent system وايضا ممكن يكون شنو ك wetting agent حتى شنو يزيد لي dispersion بصورة صحيحة. another preservative انا ممكن استخدم البنزويت in 0.1 to 0.3% parabens phenols quats sorbic acid and salts هذول كلهم ممكن انه استخدمهم كشنو كpreservative. in addition to the preservative شنو نحتاج بعد wetting agent اللي هي قلناها اللي هي نحتاجها انه to ensure homogeneous distribution upon shaking or agitation. So it is important that solid particles are homogeneously distributed in the suspension to ensure accurate and reproducible dosing. يعني ما اريد انه اني تكتل مال particle ما صار بيها ويتنج ومتجمعة على صفحة بداخل السسبنشن بحيث من اجي اريد اقيس الدوز يطلع عندي هاي الكتلة مالت البارتيكل ممكن تسوي لي شنو unhomogeneous dosing. However solid particles of the suspension are not easily wetted by water. جرب انه تسقي باودر يكون insoluble تخليه بالمي وشوف انه هو يطفو فترة على سطح المي على السيرفس مالت الليكويد. السبب هذا الويتنج السيرفس تنشن اللي يسببها والاير بابل الفقاعات الهواء اللي هي absorbed at the surface of the particle تمنع انه يصير wetting of the solvent هذه راح تأثر لي على شنو على الوتابيلتي والdistribution. So it is not easily wetted by water due to hydrophobic nature. البارتيكل هذه عادة هي insoluble
من تكون insoluble for reason that it is hydrophobic. nature مالتها hydrophobic، ولا إذا هي كانت hydrophilic و extremely hydrophilic ممكن أن تكون أيضا هي soluble، بس it is hydrophobic nature so that it is insoluble and not easily wetted. And this phenomena is referred to as surface tension. مثل ما نعرف هذه الفينومينا هي سببها شنو؟ الشد السطحي اللي and non-homogeneous lead to non-homogeneous or inelegant and irreproducible product. سبب هاي التكتل البارتيكل تبدي تتكتل it's not easy not to be wetted by solvent. الحل انه by reduction of surface tension. شنو هو اللي يسوي لنا reduction للsurface tension؟ شنو هي المواد الكاتيجوري مالت المواد اللي ممكن تسبب لنا تقلل لنا السيرفس تنشن؟ السيرفس اكتيف ايجنت. اي سسبنشن، اغلب السسبنشن انا احتاج انه تو انكوربوريت سيرفس اكتيف ايجنت. السبب شنو؟ هذني نعتبرهن ويتنج ايجنت عنود يقلل لنا السيرفس تنشن. and also by promoting movement of solvent across particle throughout medium and thus good dispersal of particle throughout the medium. اولا لازم يصير عندنا reduction للsurface tension. اثنين ensure انه هذه particle will disperse, good distribution of these particle throughout the medium to ensure طبعا uniformity. احنا قلنا هذه ليش تتكون عندي هذه الاير بابل ونوت easily wetted؟ السبب انه الهيدروفوبيك nature of these particles. So the extent of wetting by water is depend on the hydrophilicity of this material. اكو particle هي يعني extremely hydrophobic. It's not easy. ممكن احضرها by adding higher concentration of surface active agent or wetting agent. however ممكن انه انا احتاج من هذه المواد كمية كلش قليلة من السيرفيس اكتيف ايجنت اذا كانت هي slightly hydrophilic. كل ما تزداد الصعوبة بالويتنج this reflect high interfacial or high surface tension. So it's need to be هذه الاير bubble to be replaced by displaced or replaced by solvent molecule. Shown by adding wetting agent. Some wetting agent do this by reducing the interfacial tension between the solid particle and the liquid medium. These are called اللي هن قلناها شنو هن surface active agent اللي هن يكونن below critical Miesel concentration. من يصير critical من يوصلن يعبرن critical Miesel concentration surface active agent حيكون solubilizing agent، حيزيدن الذوبانية. بس من أخليهن بكونسنتريشن قليل راح يقلل لي هذا الانترفيشال تنشن. هذول السيرفيس اكتيف ايجنت او السرفاكتنت يقلل لنا السيرفيس اكتيف ايجنت ويسوون ريبليسمنت او ديسبليسمنت اوف ذا اير بابل باي المادة السولفنت او الريزنت او الكو-solvent شو أنا وين حاط هاي البارتيكل. Other wetting agent act by spreading onto solid surface تبدي تنتشر على solid surface then breaking cohesive force between the liquid molecule to create new surface area. يعني اكو certain surface active certain wetting agent هي مو surface active agent اللي هي تحيط بهاي البارتيكل وبريك الكوهيسيف فورس اللي تصير بين الووتر موليكيول والووتر موليكيول or solvent molecule increase the wettability of this particle. شلون هذا اللي دا يصير انه breaking الكوهيسيف فورس between solvent molecule؟ عادة البارتيكل تكون محاطة بطبقة من البلاير من السولفنت موليكيول. هذول السولفنت موليكيول due to hydrophobicity of this particle السولفنت موليكيول يبدأ يرتبطن بيناتهم بكوهيسيف فورس اللي هي الموليكيول ترتبط ويا موليكيول تشبهها
مو adhesive force ويا particle molecule مالت السولفنت ويا molecule مالت السولفنت، يشكل طبقة مثل الفيلم of solvent molecule surrounding هاي البارتيكل وبروتكت بقية السولفنت molecule انه يتقربن عليها. So هذا الفيلم اللي راح يصير حيكون it is difficult انه هذا الاوبجكت او هذا البارتيكل انه شنو يكون بي ويصير بي wetting by self by solvent molecule. So surface active agent or surfactant or هذه الويتنج ايجنت اللي كسرن الكوهيسيف فورس، هذني شنو شغلتين انه يقللن السيرفيس تنشن ويزيدن الويتابيليتي or wetting ability of this particle by the solvent. Is it mandatory? Yes, it is mandatory to ensure what? To ensure homogeneity, uniform distribution of these particles throughout the suspension. Example of this wetting agent قلنا هي surfactant. هذه هي الموليكيولز مالت السرفاكتنت below critical micelle concentration يكونن هن هيجي separated. هذن هن اللي يصير بهن adsorption على البارتيكل. من يصير adsorption على البارتيكل يقلل السيرفيس تنشن ويزيدن الوتابيليتي. while in after critical micelle concentration نحطها بconcentration عالي يتكون عندي هذا المايسل mainly هذن حيكونن شنو solubilizing agent. اجي المادة تجي تذوب هنا بنصهن ويصيرن مايكرو انفايرمنت يسهل عملية الذوبان. بس قبل الكريتيكال مايسل كونسنتريشن هذا مايسل كونسنتريشن اقل هذا شكلها، بكونسنتريشن عالي يصير هيك شكلها. فبكونسنتريشن قليل هذه هي الموليكيول مالت السيرفيس اكتيف ايجنت اللي يصير بها ابزوربشن على البارتيكل حتى تقلل لي السيرفيس تنشن ويزيدن الوتابيليتي of this particle. أمثلة عندي مثل إيش؟ surface active agent. طبعا surface active agent أكو أنواع السيرفيس اكتيف ايجنت or surfactant ممكن يكون نانيونيك، كاتايونيك، انايونيك، or يكون امفوتريك. يعني عندهن كاتايونيك وعندهن انايونيك. ممكن انه يكون يحتوون انايون، ممكن يحتوون كاتايون، ممكن يحتوون كاتايون وانايون، ممكن اصلا يكون شنو ما يحتوون نانايونيك. وممكن ايضا certain polymer يسموهن polymeric surfactant. فمن ضمن هذين السرفاكتنت اللي دائما نستخدمهم احنا بالمستحضرات الصيدلانيه to increase wettability or to increase solubility، مثلا صوديوم لورال سلفيت، سوربيتان استر اللي هو سبان، وبوليسوربيت اللي هي توينز. هذولي انواع، يعني سوربيتان سبان اكو سبان 20، سبان 40، سبان 60، سبان 80، توينز كذلك نفس الشيء. اكو 20 40 60 80، تعتمد على السبستيتيوشن. الاستر انا اللي مستخدمه هنا شنو. فهذني مثلا سبان والتوين هن نانايونيك، اكزامبل على النانايونيك. هنا صوديوم لورال سلفيت هذا اكزامبل على الانايونيك اللي هو يحتوي لي انايون. هذني السيرفيس اكتيف ايجنت according للبروبرتيز وراح نشرحهم كلهم بالتفصيل من نشرح الامالشن. هذني تعتمد على البروبرتيز، اي واحد ممكن استخدمه او كومبينيشن من عندهن لازم استخدم بالتحضير مال pharmaceutical preparation. Both ionic and non-ionic surfactant can be used to bring about flocculation of suspended particle. ممكن انه يكون electrically هذولي surface active agent يقللن السيرفيس تنشن وانكريزن الوتابيليتي باي هذا النيجاتيف اور الانايون الموجود. هذا الانايون يجذب جزيئات الماء على مود شنو زيد الوتابيليتي. او ممكن انه يكون ميكانيكال باي نان ايونيك اللي هو يكسر لي شنو، يكسر لي هذا الفيلم اللي صاير عندي مال السولفنت اللي هو سراوندينج البارتيكل تكلمنا عليه بالسلايد الماضي. اوبتيمم انا ممكن استخدم كومبينيشن من هذه وهذه بديفرنت كونسنتريشن انه تو انكريز سينرجايز الاكتيفيتي مالت السرفاكتنت.
So optimum concentration is necessary because these compounds also act as wetting agent to achieve dispersion. ما أريد أستخدمهم كميات كبيرة وما أريد أستخدم كميات قليلة، ومرات أستخدم combination of two surfactant to achieve اللي أريده، to achieve الوتابيلتي اللي أريدها. السبب انه انا مثلا احتاج to enhance الوتابيلتي احتاج concentration for example من الصوديوم لوريد سلفيت. هذا الكونسنتريشن انا ما اريده، ممكن ياثر لي على الفيتشر اذر فيتشر، فاستخدم نص كميه من هذا ونص كميه مثلا من التوينز between 20 or between 80، فاستخدم combination جزء منه وجزء منه حتى achieve هذا الوتابيلتي. Optimum concentration of surfactant bring down the surface free energy by reducing the surface tension between the liquid medium and the solid particle. This tend to form closely packed agglomerate. هذا حتى شنو؟ كون عندي انه هذا الاجلوميريشن ممكن يتكون عندي بوجود هذولي السرفاكتنت. طبعا هذا الاجلوميريت is not the same term اللي هي نستخدمها بالكيك فورميشن، بالعكس السرفاكتنت هي تقلل لي الكيك فورميشن by tending particle ان تكون wetted، وممكن تتقرب particle وحدة على الثانية، وجود السولفنت هو اللي يكون interfering between البارتيكلز هذه يتداخل بيناتهم السولفنت. فهنا من نقول closely packed agglomerate، هذه agglomerate اللي هي تصير بالسسبنشن ميديم، مو اللي صاير كيك بالبوتوم اوف ذا كونتينر. نجي على انواع السرفاكتنت هنا، فالانترودكشن على السرفاكتنت اللي هي تستخدم بالفارماسيوتيكال سسبنشن as an example. انواعها for example عندي polymeric surfactant الموست كومن اللي هو يستخدم بولكزامر 188 اللي هو الاسم التجاري مالته بولورونيك F68. هذا البوليكزامر هو بوليمرز بس يشتغل كسرفاكتانت، يتكون من سيريز اوف بولي اوكسي اتيلين بولي اوكسي بروبيلين كوبوليمر. اذا هو من شرحنا البوليمر بالكولويد نعرف انه هذا كوبوليمر بولي اوكسي اتيلين بولي اوكسي بروبيلين. ايضا عندنا انيونيك اور اللي هو انيونيك وكاتيونيك اللي هي ينتمن الى شنو ionic surfactant. They also have antimicrobial properties ممكن يكون عندهم especially بالكاتيونيك اللي هو مثلا عندنا البنزلقونيوم كلورايد، هذا هو surfactant بس إلى استخدام شنو كبريزرفاتيف بحالة قطرات العيون. معظم قطرات العيون اللي تشوفون عليها المكونات راح تلقون بنزلقونيوم كلورايد، هذا يشتغل كسرفاكتنت وبنفس الوقت يشتغل شنو كأنتي So these anionic surfactant cationic surfactant عندهم antimicrobial properties and the most toxic and irritant as compared with other surfactant. مثل ايش عندنا السيترامايد اللي هو كان اكو كريم سابقا من شركة أدوية سامراء اسمه سيلافيكس. هذا السيترامايد المكونات مالته سيترامايد، هذا بالحقيقة هو انتي مايكروبيال وبنفس الوقت شنو يشتغل كسرفاكتانت. وعندي ستيل ترايميثيل امونيوم برومايد and also بنزلقونيوم كلورايد، هذول كاتيونيك سرفاكتانت عندهم انتي مايكروبيال اكتيفيتي. نانايونيك سرفاكتانت هذول اللي قلت لكم عليهم اللي هن توينز وانواع التوينز وسبانز ماكرو جولز، هذول كلهم ينتمون الى نوع من انواع السرفاكتانت اللي هم نسميهم نان ايونيك سرفاكتانت، اللي يكونن عندي ميكانيكال بارير more than انه hydration or wetting agent by attraction of water ion بوجود الكاتيون او بوجود الانيون. عندنا ايضا الامفوتيريك سرفاكتانت اللي هي تحتوي لي البوزيتيف والنيجاتيف تشارج موجود بيها، لايك شنو لايك الفوسفوليبيد، الجليسرين مونوستياريت، الجليسرين مونو اوليات اللي هي هذه جليسيرول موجود وياها شنو
موجود وياها فاتي أسيد. ممكن يكون داي مونو سبستيتيوتد، داي سبستيتيوتد، أو تراي سبستيتيوتد. ناخذ أمثلة على السرفاكتنت، مثلا نانايونيك سرفاكتنت اللي هن most commonly used as wetting agent in pharmaceutical suspension بسبب انه هن safe، toxicity مالتهم قليلة، not affected by pH. هذولي هم ممكن انه يستخدمون concentration of 0.5% راح يشتغلون ك wetting agent or ك decrease surface tension. مثل ايش؟ عندنا السبان 20 اللي هو سوربيت بوليسوربيت 80. سبان 80 is the most widely used for parenteral and oral preparation for following reason. ليش أنا أستخدم سبان 80؟ طبعا هو أنواع كلش هواية، بس most commonly هن السبانز والتوينز مثل ما قلنا، ومثال عليها هي السبان 80. It is nanionic, so no change in pH of the medium. It's not affected by the pH of the medium. No toxicity, safe for internal use, less foaming tendency. لأن هذول surface active agent هذني بالحقيقة ينتمن إلى سوب صوابين، فممكن يسببن فوم، يسوون وغف. فهذا less foaming tendency ما يسوي لي وغف، مو مثل الصابون. however it should be used at concentration less than 0.5%. شلون يعني هذا يسوي وغف؟ ممكن شلون هذا يستخدمون بالصوابين؟ ليش؟ لأن هذني أكو بعضهن surface active agents specially anionic اللي هن يكونون يحتوون على الانايون. هذني سوب صوابين صوديوم لوريل سلفيت. إذا موجود بالمختبر شوفوا، جرب إنه تاخذ كمية قليلة وتخليه بالمي وتشوفه بإيدك، تشوف الوغف اللي يسويه كأنما صابون أو شامبو تقدر تستخدم. هن يدخلون مكونات الشامبو ويدخلون مكونات الصوابين التصنيع مالتهن. Also one another factor compatible with most of the component، ما عنده مشكلة ويا أي مادة تخليها ويا ال active constituent يعني كدرج. It assists for redispersion of sedimented particle in suspension and act as flocculating agent. as flocculating effect فيشتغل كفلوكulating agent. الأيونيك surfactant اللي هنا cationic surfactant والأنايونيك surfactant are used to lesser degree because they are not compatible with many components and may be affected by changing the pH of the medium. أنا أفضل ننتهي اليوم لهذه النقطة، وإن شاء الله بالمحاضرة القادمة راح نكمل بها مكونات السسبنشن، ونوصلنا موضوع هو شنو الهيدروكولويد وتأثير الهيدروكولويد for facilitating of wetting of the particle. شوفوا الهيدروكولويد البوليمر شلون يحيط، هذا البوليمر يحتوي لي functional group، ممكن يصير بيه adsorption على هاي البارتيكل، وبوجود الفانكشنال جروب يصير بيها ويتنج. ليش؟ اكو هناك كربوكسيل، اكو او اتش، اكو امين جروب، هناك كلها هذه تسهل لي عملية الويتنج للبارتيكل، بس يصير بيها adsorption مال بوليمر. شكرا جزيلا، ان شاء الله نستكمل المحاضرة بالجزء الاخير ان شاء الله.